بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام البنات، سلام المساتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم فيديو هذا بصحة جيدة. اللي دخلت قناتي لاول مرة نقول لك حبيبتي اشتركي، فعلي الجرس، الكل يصلك كل جديد. وما تنساوش البنات خليوا لي تعليقات، خليوا لي لايكات، تهبطوا الدرك كما راكم، ديروا like قبل ما نبداو الفيديو parce que الفيديو تاع اليوم يهبل يهبل يهبل. قلت لكم البنات وما تنساوش تابعوني في الانستغرام وتابعوني في تيك توك، هكا تشوفوا في les stories تاع الانستغرام. عبالي اليومين هذوما شوية اني تفنينت في الانستغرام، مانيش نهبط لكم في les stories ياسر ومانيش نصور كل دقيقة وكلش، على غالب عندي ظروف البنات وكل شيء مع الخدمة et tout، ماشي لازم كل فيديو نفكركم باللي يعني نخدم وام بولاد. المهم تبعوني في الانستغرام وتبعوني في تيك توك، هكا تشوفوا هكا على الاقل واش قاعدة ندير في نهاري et cetera et cetera هكا البنات. المهم اللي مازالوا ما داروش اشتراك في القناة ودخلوا جدد نقول لكم مرحبا بكم، العائلة قاعدة تكبر البنات، الالماسات جدد مرحبا بكم، والالماسات القدم انتم مالين الدار رحبوا لي بالالماسات جدد، ودمتم العوض الجميل في حياتي حبيباتي، وربي يعوض كل مؤمن ومؤمنة ان شاء الله على حساب قلوبهم بالعوض الجميل اللي خسروه في حياتهم. المهم قولوا لي البنات واش راكم؟ لاباس؟ ça va؟ لاباس؟ صحتكم؟ ميماتكم لاباس؟ عائلاتكم لاباس؟ انتم ça va؟ قالت لي ماما عودي قولي لهم سقسي عليهم صح واش حلي عليهم صح، ومن بعد بدا الفيديو. هيا خديت رايها، ما نعرف عجبتكم الفكرة تاع ماما ولا لا، لكن عجبتكم قولوا لي تحت في التعليقات، خاطر اي تشوف معايا في التعليقات وديما تبع الفيديوهات وتقولي انت ديما تهضري معاهم، بصح نهار ما قلت لهم واش راكم ça va، سقسيتيهم على صحتهم، كاش ما عندهم حكاية، كاش ما عندهم مشكلة، قلت لها ماما يا ماما انا ما نحبش القيل والقال وما نحبش ادي وجيب، راني خرجت منه ال niveau هذاك عندي من 2022 ولا 21، خليته للناس هذوما اللي عندهم فراغ في حياتهم. انا ماما حنا ما عنديش الوقت. قالت لي لا معليش هذوكم صحاباتك وحباباتك ماشي كيما الناس اللي كنتي تدوري معاهم وكنتي تعرفيهم وكنتي هيا. قلت اليوم نوشحل عليكم ونقول لكم واش راكم ça va، وخليوا لي في التعليقات واش راكم. المهم حبيباتي اليوم عندنا فيديو معمر بالاقواس، حبيت نحكي معاكم شوية à part ان نخدموا الخياطة. الحمد لله الخدمة ماشية ورانا كيما الناس كل des hauts et des bas، والحمد لله يا ربي. هذه هي هذه تجارة، نهار ملاحة نهار ماشي ملاحة، الحمد لله. بصح ديما الخدمة كاينه الحمد لله يا ربي. ربي jamais نسانا، jamais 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 ربي يقطع رزق مؤمن. هذه بركة كقوس بركة وقطع العناق ولا قطع على رزاق. انا ديما نقولها الكلمة دي وديما نمشي بها، ونهار ما قطعت رزق وحده ولا هدرت على وحده في كفاها. كي نهدر انا عندي compte واحد تاع الانستغرام وتاع اليوتيوب وتاع الفيسبوك وتاع الواحد، تسمى انا كي نجي نهضر حتى راجلي d'ailleurs حنجبد لكم على راجلي كي يجيو يقولوا له اي بالك يقول لهم حبسوا هنا، c'est pas le genre هذاك، parce que هنا كي تحب تقول حاجة تقابل بصدرها وتخرج في اليوتيوب تاعها. كي اضعاف الايمان ما ديرش في الفيديو تروح لكم المنتدى تحط لكم ساعدكم في يديكم ومن بعد ترجع لل niveau تاعها. تسمى هذه باش تكونوا في علمكم بركة. كاين ناس ياسر كيما ليامات هذيا راني ميته بالضحك، كاين ناس توصل وين توصل تبقى ديما ديما عندها عقدتك انت اللي تسمعي فيا، وياسر منكم عبالي بكم عندكم ناس كيما انا، عندهم ناس عندهم عقده في حياتهم هي انت. يوصلوا من يوصلوا الملايين المتابعين، يوصلوا الملايير في ال compte، يوصلوا للديار والحوايج الكبار خلا، بصح تبقاي انتي كيما قالتها الجوز واللوز هذيك القسنطينيه يرجعوك حاجة ما عرفتك شو. كي نجي نشوفك نقول يا شحال ناس ملاح وكيوت الطفلة دي. المهم لا علينا، دخلتكم يعني في حكايات خاطيينكم. شوفوا اللي يهضر ورايا راهو ورايا، انا الحوايج هذوما شحال عقبت منهم، شحال عشتهم، شحال هبطت لل niveau هذا. بصح دركا الحمد لله وين تحط روحك تلقى روحك، تحط روحك مع الذر تبقى في سوق الذر، تحط روحك في سوق الكبار تبقى كبير. الحمد لله. شفتوا بنات والله امنوني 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 ربي كاش نهار هكا يحط. يحطك في السوق هذاك تاع النخاله وينقبوك الدجاج. بصح نهار اللي تحطي روحك انت فوق الشجرة ديك، كيما نقولها الشجرة المثمرة هذيك، اعرفي روحك باللي ça y est تخطيتي الناس الكل ووليتي انت شجرة مثمرة. ما عدتيش تستناي غير وقتها يخرجوا الثمار تاعك، الثمار تاعك اللي هما النجاحات تاعك، سواء في ولادك، سواء في دارك، سواء تشري حاجة جديدة، الله الله، machine à vaisselle ولا روبو جديد ولا حاجة جديدة هكا تتنعمي بها تنقص عليك التعب، سواء في وليداتك، سواء في لقطة هكا كان راجلك يديرها وبدلتيها له. ماشي محتم تكون مال ولا العوض يجي من حوايج ياسر ياسر، خاطر ياسر ناس ما همش فاهمين العوض وشي هو. في ناس يحبوك كيما انا دركا، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله يا ربي، بال caractère تاعي ويحبوني، طايحة في l'entourage اللي كنت لازم نكون فيه من الاول. في ناس تحب لك الخير، تحبك bien، تحبك لاباس عليك، ما يحسدوك، ما يشوفوك كيما نقولوا حنا لكان شافوك طلعتي ما يقولوا وي طلعت ان شاء الله توكلهم داو دواء، لا يشوفوك طحتي يقولوا وش فاها. تسمى طوحي في l'entourage العزيز هذاك اللي قلوبهم مليانة حب وطاقة ايجابية وخير لبعضاهم ومودة ورحمه. ما تبقايش في l'entourage هذاك المسمام هذاك اللي يا لطيف يا ربي، الله يبعدهم عليكم البنات، فهمتوا؟ الله يبعدهم عليكم، parce que كاين ناس كيما زعما صاحبات تقولك صاحبتك انا نحبك وكلش، tout d'un coup تخرجي زعما انا نقول انا زعما في المحتوى، انا مجربتها، انا كانت عندي صاحبتي في المحتويات، plutôt لهنا في المواقع التواصل الاجتماعي، بدينا مع بعضنا ضحكه وزهوه وكل شيء، غير شافتني بديت في محتوى هكا، بديت ننوع في المحتوى تاعي وبديت نركز على خدمتي وكلش، خرجت لي خارجه من القصب. الحمد لله يا ربي، الرزق بيد ربي، وقطع الارزاق وقطع العناق ولا قطع الارزاق كما يقولوها. الحمد لله يا ربي. بالكش انا في دقيقة ديكا بانت لي صوره تاع الانسان هذاك الخبيث، هذاك عوض من عند ربي، ربي بين لي بلي هذيك الدقيقة الانسان هذاك ما لازمش نكون معاه، parce que خبيث، parce que قلبه خايب، parce que راح مع الوقت يعيشني في حوايج خاطيني، في حوايج مش نتاعي، في يدخلني في سوق خاطي السوق تاعي، فهمتوني البنات؟ alors ديما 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 ادعيوا ربي يطيحكم في اللي كيفكم ولا في اللي خير منكم، فهمتوا؟ وديما حطوها في بالكم، اللي يهدر وراك او وراك برك يبقى وراك. déjà ديك النفسية ديك اللي راهو يهدر باها وكلش راهي محطمه، هذيك راهو يهدر عليك، c'est tout. حطوا في بالكم باللي انتم des supérieurs، هذيك يهدروا من وراكم، وما تتبعوش اللي وراكم، ارتقيو برك. هذاك قوس بركة الياسر نساء ديما يطيحوا في نفس الحكاية دي ويروحوا يديو هذيك المنحة ديك تاع دوك نقابلها، دوك نقولها لا في وجهها، دوك نروح نقولها قالوا لي. attention attention attention، niveau خليه عالي، ارتقي. شفتي؟ خليهم يهضروا وراك وانت روحي لقدام قدام قدام، خليهم هما يجريوا ورا هذيك القش اللي طيشيه انت، وروحي انت ركزي على روحك، ركزي على الماركة تاعك كيما انا، ركزي على خدمتك، ركزي على وليداتك، ركزي، خليهم يشبعوا بالحرام يا اخي، الهضرة وراك حرام، خليهم يشبعوا من الحرام وانت كوني متاصله وكوني عند روحك. تمنوني البنات حياتي كاملة نقول صديقتي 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 صديقتي، حتى واحد الوقت هكا ضربوني سوالين كيما تقول ماما، ما نعرف ديما من تبسه وكلش، بالك شيفا مش ضربوني السوالين. تعرفوه السيلان هذاك اللي يجي فيه الشوك هذاك اللي يديروه بكري في خاطر شال وموريس ويديروه الناس الواحد، هذوك هما السوالين. ضربوني سوالين، عدت نقول الصداقة impossible. دركا عدت نقول صاحبات، parce que الصداقة كلمة صعيبة، كي جيت نتوغل هكا فيها الصديق. وعلى سماو ابو بكر الصديق؟ خاطر صح كان صديق للرسول، كان المراية تاعو، فهمتوني؟ رضي الله عنه وارضاه. علاه ما سماوش الصحابة كل سماو ذو النورين، سماو سيف الله المسلول، ما سماوش يعني ما سماوش كل صديق. Parce que كاين صديق واحد في الوقت هذاك اللي هو ابو بكر، هو اللي كان المراية تاع الرسول. من بعد يعني واش حنقول، ما نقدرش ندخل لكم نتوغل لكم ياسر في الحوايج هذوما، بصح الصداقة شيء ثمين ياسر. نتقبل نقول صاحبتي وما نقولش صديقتي، parce que لازم انا صديقه نفسي. انا كي نخزر مع روحي في المراية لازمني نكون صادقة مع نفسي، نعطي روحي les défauts تاعها ونعطي روحي الحوايج الملاح فيها. بصح الصداقة البنات، attention تزيدوا تقولوا لي صديقات، parce que الصديقة قليل، rarement وين تصلح، واحدة في المليار، مشي في الالف ومشي في المية ومشي في ال10,000، في المليار. فهمتوني ولا لا؟ Alors حافظوا على الصداقة مع نفسكم، كونوا اصدقاء انفسكم. الفيديو هذا طولت، حكيت ياسر، ما حكيتش فيها على الخدمة خلاه هادشي. كاين فيديوهات، الناس اللي حابة تعرف واش نخدموا، واش خدمتنا وكل شيء، كاين فيديوهات ياسر ياسر فيهم الحكايات تاع الخدمة وكلش، ارجعوا ليهم البنات. ما تنساونيش لايكات، تعليقات، واذا عجبكم اليوم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي رايكم لتحت وتخليوا لي est-ce que عندي الحق في الكلام اللي قلته وفي ال sujet اللي جبته لكم اليوم، اللي مضرورين منه نساء ياسر ياسر وياسر. ناس يرجعوا لي، يجيو يقولوا لي وقالوا وقالوا وقالوا. يرحم والديكم، كي انتم كي اللي قالوا، هزوا حكايتكم وطيشوها في البحر. حكايات هذه كل انا فتها. عليو ال niveau كما قال هذاك التبسي تاع تيك توك، طلعوا ال niveau شويه، راهو ال niveau تاعنا قاعد يهبط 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 au point اللي راح نعقبوه لولادنا. مع السلامه، سلام، نحبكم.